بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بنسوي مع بعض سينابون رول بالتمر. تعالوا نشوف خطوات العمل. عندي هنا حطيت 3/4 كوب من الحليب، 3 ملاعق كبيرة من سكر، ملعقة كبيرة من خميرة فورية، وأحركهم كلهم مع بعض حتى تذوب الخميرة. وبعدين بنزل بيضتين، طبعا كلهم بحرارة المطبخ، بيضتين من حجم صغير أو وسط، وربع كوب من زبدة. كلهم أحركهم مرة ثانية قبل لا ننزل المواد الجافة أو الطحين. أنا بضيف 3 أكواب من الطحين، بضيفهم بالتدريج. أضفت هنا كوبين، وبضيف 1.5 كوب بعدين بالتدريج. أنا ضفت، طبعا ممكن يختلف الطحين من نوع إلى نوع مختلف. وهذا كوب الثالث، واحتجت إلى نص كوب زيادة، هاي بضيفهم. الطحين طبعا أنا أخذت طحين جميع استعمالات. أعجن بالعجانة أو باليد، وكذا يكون عندي القوام شوية تلصق بالإيد. أعجن شوية على سطح المطبخ، وبعدين أترك العجينة ترتاح وتختمر وتتضاعف حجمها في مكان دافئ. طبعا جربنا السينابون رول بالسكر البني والسينامون أو القرفة. اليوم بنسوي بالتمر. نيجي للحشوة. عندي هنا تمر منزوعة النوى، شليت النوى، أحطهم في أخلطهم بالخلاطة أو بالبلندر، شيء راجع لكم. وحطيت هنا سكر تقريبا ربع كوب، وملعقة كبيرة مليانة من قرفة مطحونة ناعمة. أنا هنا استخدمت هذه الخلاطة، ممكن باليد، ممكن بالهاند بلندر. والحين بترك حشوة التمر أو معجون التمر على الجنب، ونجي للعجينة اللي اختمرت وتضاعفت حجمها. أعجن شوية مرة أخرى وأفرد العجينة، أخليه على شكل مستطيل. طبعا الطريقة نفس طريقة السينابون العادي، فقط الحشوة مختلفة. هنا أشيل الأطراف شوية، جزء من الأطراف، قبل لا نبدأ نحشي عجينتنا بالتمر. وهذا التمر نمسك شوي شوية، قطعة قطعة، نفرد باليد ونوزع فوق العجينة. السينابون بالتمر يعني أحسن من السكر، لأن السكر هنا طبيعي. بعدين نلف الرول نفس طريقة السينابون، وبعدين نقطع إلى أقراص، ممكن باستخدام السكينة أو الخيط. أنا استخدمت الخيط. يكون التقطيع سهل، وأيضا الشكل يكون مرتب. أقطع بهذا الشكل وأرصهم في الصينية أو البايركس. تقطيع بالخيط سهل جدا، والشكل أيضا يكون مرتب. نراويكم من قريب. نمسك الخيط بهذا الشكل وبس، بهذه الحركة قطعنا إلى دوائر. رصيتهم كلهم في بايركس وأغطيهم شوية عشان يختمروا للمرة الثانية. كذا اختمرت عندي الأقراص، وأدخلهم الفرن على درجة حرارة تقريبا 180 إلى 190 حتى يتحمر. تقريبا أخذت 20 دقيقة أو 25. هنا للحشوة استخدمت علبة قشطة و3 حبات من جبن مثلثات
أو ممكن جبن كريمي أو كيري، وربع علبة الحليب المكثف المحلى، كلهم أضربهم في الخلاطة أو ممكن بالويسك. أخلي الصوص على الجنب ونيجي للسينابون. هكذا مستوية أقراص السينابون، جميلة جدا، الريحة ما شاء الله. وأسقي قطع السينابون رول بالصوص وأزين بشوية جوز. جربوا سينابون رول بالتمر، وجدا لذيذة وصحية. التقديم ذوق شخصي كذا، لكن شكله جميل يطلع. آخذ قطعة وأسقيها بشوية من الصوص ونزين بالمكسرات. أنا حطيت جوز فقط، ممكن تستخدمون المكسرات اللي تحبون. أتمنى أنكم حبيتوا الوصفة، وبالعافية.